5 أنواع موسيقية خلال الساوند تشيك. الدربكجي اللي ما بيسمع حاله. عندك ليك مش عم بسمع حالي كتير منيح على المونيتور، علي لي بعد ليك لما يغني شو اسمه عم بطل اسمع حالي. شيل البيس كليا، شيله كله. انا مشكلة على المونيتور ما بعرف، لانه شيء انه يعزف الاورك عم بطل اسمع حالي، يعني هول الرشات مش عم بسمعها. العواد اللي بيضل عم يدوزن. شو بدك بلش رئيس؟ بس فيك تعطيني دو؟ شو جاهز تعمل ساوند تشيك؟ ثاني بس لو سمحت بدي اقدر اني دوزن، بدي اقدر اسمع حالي في توطي بس. شكرا. اعود ثاني. البيسست اللي مستعجل. شو صار دوري؟ انا على السريع بس هيك بغري، بس بدي شوية لو. عندك جاك؟ يلا خلص تمام يا عمي. والله سوري ما انت بخزني بس مستعجل. نحن يا ساعة نبلش الحفلة. الجيتاريست اللي بيضل عم يجمجم نص ساعة. شو ريس كيف الصوت عندك؟ في شي بدك تظبط شي بعد يعني؟ خلاص يعني تمام. وبعد نص ساعة وين مهندس الصوت؟ في شيء مش ضابط بس مش عارف شو هو. كيبورديست اللي بيحط الليفل على الربع. انا ححط لك بس الليفل عندي على الربع، انت عمول الليفلينج عندك. انا فلات عم بعطيك. تمام. وقت الحفلة